بسم الله، السلام عليكم. ان شاء الله غادي نكملوا اليوم على الميتري فراير ديال لي بوتر. هذا الفيديو الثامن في الميتري فراياج، فورماسيون في الميتري فراياج. اليوم غادي نديرو هاد لا بوتر ان واحد. دونك بويسك عندنا اون سول بوتر ان واحد، ما غاديش نحدو لي زاكس ديالها ولي فيل ديالها، حيت كاين غير بوتر وحده اللي سميتها ان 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 ان. دونك غادي نسميوها ان ان، ونشوفو دابا لي فيل غادي يكونوا فيها فيل 12. نشوفو الديتاي ديالها. نجيو للطابلو، غادي نجيبو الطابلو ونشوفو الديتاي ديال ان واحد 25 ل 40 3 تي 12 3 تي 10 لي شابو ال 3 تي 12. عندنا لي كادري تري تي 6. دونك غادي نحسبو لا لونغور ديفلوبي ان واحد. عندنا تي 12 لي زيليمون، عندنا واحد. غادي نحسبو دابا لا لونغور ديفلوبي ديال ان واحد. عندنا 2 مترو، ولا سمحوا لي غادي نحسب من ليكستريميتي، حيت الفراياج كيدخل حتى ليكستريميتي تقريبا، كيبقى غير لونغوباج 2.38. غادي نزيد هاد الكروشيات اللي عندي هنا، اللي فوالا هنا هاد الكروشيات هادو من التحت ومن الفوق. دونك حنا غادي نحسبو دابا الحديد الفراياج ديال التحت. غادي نزيد 2.38. غادي نزيدو هاد الكروشي هنا، ولا ليكير اللي قلنا كنحسبو 15 فوا الديامتر. وغادي نحسبو الغوكوفغمون ديال هاد لابوتر مع هاد لابوتر. هاد المره غادي نحسبها من هنا، حيت ما دخلتش باش بلا ما نقص هاد لا لارجور ديال البوطو. غادي نحسبها من هنا هكا بحال هكا. دونك 2.38 غادي نزيدها، ولا غادي ندير هاد 15 فوا لو ديامتر. هي لا ريلاسيون 15 فوا الديامتر ديالها 15 مضروبة في 1.2 هي 18. دونك هي 18. غادي نزيد عليها الغوكوفغمون هو 50 مضروبة في 1.2، 50 فوا لو ديامتر هي 78. وغادي نزيد عليها 2.38 اللي عندنا في الكوتاسيون، هنا 72 0.72 زائد 2.38 هي 3.10. لونغور ديفلوبي 3.10. دونك هنايا لي نومبر عندنا 3. فوالا الفيل ديال الويت عندنا الفيل ديال 12. عندنا الفيل ديال 10 باردون، فيل ديال 10 هنا الديامتر ديال 10. هنا عندنا إليمون واحد. عندنا لا لونغور ديفلوبي غادي تبدل لينا غير هداك الغوكوفغمون، غادي ينقص شوية. دونك 15 في واحد هي 15 في واحد. علاش؟ حيت عندنا الديامتر ديال 10 د المليم، دونك سنتيم واحد. دونك 15 فوا واحد زائد 50 فوا واحد هي 65. غادي نزيد عليها 0.65. غادي نزيد عليها 2.80 زائد 2.38
هي 3.3. كانت 3.10 في تي 10 في تي 12 ولات 3.03. 3.03 في تي 10. نومبر دي زيليمون 3. دابا غادي ندوز لي شابو. الشابو ولا الشابو ديال 12، الديامتر ديال 12. نومبر ديليمون واحد. غادي نشوف لا لونغور ديفلوبي. لا لونغور ديفلوبي هو اللي كيتعطى لينا هو 2.30. غادي نزيدو 2.30. غادي نزيدو الكروشي 2.30. غادي نزيدها للكروشي. لاسي ديال لاسي 5. نشوف فين كيجي هنا فهاد الكوب سيغ بوتر تيب. كنشوفو الحديد ديال 5 فين جا. دونك هو اللي كيجيش دي شابو. فوالا 5 هما لي شابو اللي كيجيو اونتر لي بوتر. شابو دو ريف، شابو سونترال ماشي شابو دو ريف. شابو دو ريف هو نيميرو 6. هو هذا. هنا عندنا شابو دو ريف هو خاوي. دونك عندنا شابو سونترال 2.30. غادي نزيدو كروشي هو 15 فوا الديامتر ديال 12 هي 18. هي 18. دونك 18 غادي نزيدها على 2.8. 0.18 زائد 2.30 باردون هي 2.48. دونك لا لونغور ديفلوبي ديال هاد الشابو 2.48. 2.48. le nombre 3. Voilà, 3 T12 L égale 2.30. D'abord, غادي ندوزو لي كادر اللي زيد خي. كادر هنا عندي تخيي. هنا عندي 6. هنا عندي 6 لا ميم شوز. نومبر دي زيليمون واحد. بوتخ وحدة اللي سميتها ان واحد. دونك لا لونغور ديفلوبي عندي لا لونغور ديفلوبي بحالو بحال هاد الشيناج هذا. علاش بحالو؟ علاش قلت بحالو؟ حيت عندو لا ميم سيكسيون 25 فوا 40. هنا عندي 25 فوا 40. دونك غيكون عندهم نفس الكادر. نفس الكادر اللي هو 1.22. 1.22 ونفس لي تريي اللي هو 0.85. لو نومبر ديال لي كادر. هنا فين غادي نختلفوا على السياج. علاش؟ الا لاحظتوا في السياج عطينا اسباسمون اسباسمون كونستون ما كيتبدلش. هنا في الجدول في هذا الطابلو هذا ما كيعطيناش ليسباسمون. باش تجيب ليسباسمون خصك ترجع لهاد الكوب سيغ بوتر تيب. هنا فين كيعطيك لي ديتاي ديال لي كادر. حيت لي بوتر مش عندهم لي ديتاي ديال لي كادر سبيسيال. كاين لي زون كريتيك فيهم اسباسمون ديال 10 ولي زون اللي الوسط ليسباسمون ديال 15 كونستون. دونك عندنا 12 فوا 10. 12 ديال لي كادر اسباسمون ديالهم 10 وهنا 12 ديال لي كادر اسباسمون ديالهم 10. دونك 24 كادر اسباسمون ديالهم 10. دونك عندنا 24 كادر. غادي نشوفو دابا هاد لابارتي. حيت هاد لابارتي كتختلف من بوتر لبوتر. غادي خصنا نحسبوها شحال هاد لابارتي اللي غادي يكون فيها ليسباسمون 15. دونك 24 كادر. قلنا 24 كادر مضروبة في 10 سنتيم هي 240. هي 240. دونك ديباسينا
ديباسينا لا لونغور ديال لا بوتر اللي عندنا هنا. حنا عندنا غير جوج 38. دونك هاد لا زون كامله غادي تكون زون كريتيك. الا خلينا هنايا 10 من هاد لابارتي 10 12 ولا 12 كادر اسباسمون بيناتهم 10 هي 120 غادي يكون هنا كادر ليسباسمون بيناتهم 10 وهنا عاوتاني غادي يكون ليسباسمون بيناتهم 10. دونك هي غادي يكون عندنا هاد لابوتر اللي كادر ديالها كامل غادي يكون فيهم ليسباسمون 10. دونك هي 2.80 ولا 208 مقسومة على 10 هي 20.8. هي 21 ماجوراسيون. دونك 21 اسباس هي 22 كادر. وهنا عندي 22 يتخي. فوالا.